ونشوف التفاعل على مواقع التواصل الاجتماعي. الشخص اللي شايفينه قدامكم ده اسمه حسن سليمان أبو فلة. يقال إنه من الكويت ولكن لم يعلن عن دولته حتى الآن. ولد أبو فلة سنة 1998. توقف عن الدراسة في مرحلة الثانوية بسبب وضعه المادي، ودخل مجال اليوتيوب في سنة 2016. كان حلم هذا الشاب مساعدة الفقراء، وكانوا أهله غير مقتنعين باللي بيعمله وخصوصا والده. وعندما وصل إلى 5 مليون في قناته على اليوتيوب قام ببناء مسجد في دولة موزمبيق وسماه مسجد أبو فلة ومتابعينه. وعندما وصل إلى 8 مليون مشترك تكفل ب8 طلاب من الدول الفقيرة. وعندما وصل إلى 9 مليون مشترك اشترى سيارة أحلامه. وعندما وصل إلى 10 مليون مشترك قام بشراء سيارات ووزعها على المتابعين. وعدنا يا رب ونعمل زي أبو فلة. وعندما وصل إلى 11 مليون مشترك قام بفتح بث مباشر، وكان كل شخص يعرفه يعطيه هدية. وعندما وصل إلى 12 مليون مشترك قام ببناء 12 منزل للاجئين السوريين. وعندما وصل إلى 15 مليون مشترك قام بإهداء المتابعين سيارات. وعندما وصل إلى 18 مليون مشترك اشترى لأخيه سيارة أحلامه. عندما وصل إلى 20 مليون مشترك قام بعمل شيء غير متوقع، قام بعمل بث مباشر للم التبرعات لمساعدة اللاجئين. وبعد إنهاء البث المباشر قد لم أكثر من $1,000,000 وقام بتوزيعهم على أكثر من 6000 لاجئ. هو عنده الآن أكثر من 28 مليون مشترك على قناة اليوتيوب. وفي الأيام الأخيرة انتشر خبر وفاته، ولكن هذا الخبر غير صحيح، غير مؤكد حتى الآن. في النهاية الشكر قليل على هذا الشاب الذي ساعد الكثير، أسعد الملايين، لأنه عمل حاجات في ناس كتير جدا معاها فلوس ما بتعملهاش. في النهاية لو انت لسه مكمل معايا لغاية اللحظة دي أنا بشكرك، انت بطل. يا ريت تكمل وتعمل متابعة لو انت بتشاهدني من على الفيس، وتعمل اشتراك لو انت بتتفرج من على اليوتيوب. ويا ريت ما تنساش تكتب تعليق كلمة شكر لهذا الشخص أو توصف هذا الشخص